مدرب منتخب الجزائر فلاديمير بيتكوفيتش وجه إنذارا شديد اللهجة إلى إيلان قبال لاعب نادي باريس اف سي الفرنسي رغم دعوته إلى تربص الخضر استعدادا لمواجهتي بوتسوانا وغينيا بتصفية كأس العالم 2026. المدرب البوسني أكد أنه تابع إيلان قبال جيدا منذ الموسم الماضي، والآن تمكن من البروز في الدوري الفرنسي واستحق نيل فرصته، وأن دعوته ستكون من أجل الوقوف على مستواه عن قرب ومتابعة مدى قدرته على الاندماج مع المجموعة وردة فعله، ويجب أن يشعرنا بمدى رغبته في تقديم الإضافة.